الحكم الذي يشرف على هذه المباراة. وتنطلق مباراة الرجاء الرياضي والجيش الملكي. هذا من الفاتي يرفع أمامية، لا تزال للرجاء، كرة داخل منطقة الجزاء، جول أول للرجاء. يفتتحون التسجيل في الدقيقة الرابعة. يسري بوزوق يتخطى كل الحدود، يضع الكرة في الشباك معلنا عن الهدف الأول للرجاء. اشتعلت في المدرجات 1-0. تغيرت النتيجة. مهدي بن عبيد يستقبل اليمنى، عملية الدخول داخل منطقة الجزاء ويسري يضعها في الشباك. كيف جاء الهدف نتابع. هذا من الفاتي لعب الكرة، اصطدمت بالدفاع، لعبات بهذه الكيفية. يسري هو من استثمر، لأن بولكسوت هو من تابع داخل منطقة الجزاء. يسري أتم العملية الهجومية بالشكل المطلوب. النوفل الزرهوني وصاحب الاسيست وتمريرة الهدف. مرر كرة حاسمة، جوزيف زيمباور يقفز كترجع عند حريمات، كيخرج كرة بخارج قدم أمامية، عملية هجومية، محاولة ديال الانسلال لفريق الجيش الملكي، ولكن كتضيع في آخر المطاف. لكن قبل ذلك هجومية أحمد حمودان والانسلال نحريمات. لحظة ديال التمرير، اعتماد على الكرة المطولة للأمام. التمريرة ديالو كانت ناجحة، تمريرة عرضية ولكن أرضية في طلها الدفاع. صابر بوغرين، كرة داخل منطقة الجزاء، جال يسرى البحث على ايمانويل اللي بامكانه ينسل، ولكن هناك تقنيه ديال الدفاع لانه العوده ديال بولكسوت تصويب، لكن ضاعت. تعود مره ثانيه متواصله للجيش الملكي بخارج قدم راسيه داخل منطقه الجزاء. كانت هي تحضير للكره. وزير شكيب بن موسى، ايضا السيد المساسي، ونشاهدوا نحو الامام بهذه الكيفيه. نشوف هنا تمريره اماميه، محاوله صوب فاتي. هذا من فاتي حول مار كيمار، هذا من فاتي مراوغه جيده، عمليه هجوميه مستمره ومباشره صوب الحارس تومي سونغ بعيد بعض الشيء امام تغطيه الرجاء على المستوى المنطقه الدفاعيه لفريق الجيش الملكي. هجمه مرتده مضاده، احمد حمودان وخروج الحارس انس زنيتي ينقذ الموقف ويبعد هذه الكره. مفتاح حدراف كيختار كره الجهه اليسرى، ايمانويل كينطلق ايمانويل من الجهه اليسرى، تمريره عرضيه مباشره صوب الحارس. ايمانويل كيتمكن من الكره بشكل جيد. عبد الفتاح حدراف، تمريره اماميه داخل منطقه الجزاء، فرصه جميله فريق الجيش الملكي والتدخل السقوط ديالو على ارضيه الملعب. كنشوفوا هنا اللقطه ديال التمريره لاحمد حمودان، استلام بشكل ممتاز، حسب الكره ديالو، لاحظوا الكونترول، وضع الكره بشكل ممتاز بالرجل اليسرى، كيصوب تألق ديال الحارس انس زنيتي ببراعه، ينقذ. عبد الفتاح حدراف يرفع كره اماميه، كره جيده داخل منطقه الجزاء، البحث عن التصويب، كره عند حريمات ممتازه، كره هدف، جول. زحزوح يضع الكرة في الشباك، يعلن عن هدف التعديل، وحكل رائع داخل منطقة الجزاء، لكن الاستثمار كان من زحزوح، يضع الكرة في الشباك. اسماعيل مقدم ينظر لما حدث، وزحزوح استثمرها ببرعة. الكرة ديالهم بهذه الكيفية. هنا حريمات، هنا التمريرة، وهنا كيجي تسجيل الهدف. شفنا الإعادة، وضع الكرة بهذه الكيفية. أحمد حمودان هو اللي لمسها في الوهلة الأولى، رجعها لحريمات. حريمات هنا لعب الكرة ديالو في خط أمامي، وكيجي الهدف ببراعة من لاعب فريق الجيش الملكي الأمين زحزوح. شوفوا هنا الكيفية ديال التمرير، وزحزوح كيوضع الكرة في المرمى. إذا 1-1 بين فريق الجيش الملكي وفروع النهائي الحاسم في مقابله فريق المولوديه وايضا فريق اولمبيك ريبكا. وحنا نشوفوا هنا عمليه هجوميه، كره داخل منطقه الجزاء، عاد فريق الجيش الملكي ليسجل هدف التعديل. كره في الخط الامامي، خروج الحارس مهدي بن عبيد، انطلاقه من عبد الفتاح حدراف في الجهه اليسرى، تمريره داخل منطقه الجزاء، تغطيه من جانب اديب تومي سونغ، يحافظ على الكره ديالو، يرجع لايمانويل، تمريره، محاوله ديال اختراق الدخول داخل منطقه الجزاء، صويبه اورخان كان قريبا من استثمار هذه الكره في الخط الامامي بعمليه هجوميه. خالد ايت اورخان، الرجاء الرياضي على بعد اقل من 10 دقائق، تنفذ قويه لعبات الكره
خطر على معترك فريق الرجاء. زحزوح يصوب، كرة تصطدم بالجدار. بوركسوت ممتاز، بوركسوت مهارة قام بالمراوغة الماضية. تمريرة عرضية، محاولة ممتازة، محاولة كان بإمكان تمرير عرضي جانبي، إنزال للكرة بالصدر. كانت فيه مغامرة كبيرة من مفيد انه بالعمري لمس الكرة، لكن بن عبيد في المكان المناسب. هذه الهدية، هذه هدية لا ترد. قبل الجماهير في المدرجات نستمع للازيج، نستمع لما هو قادم ولما هو. الحكم رضوان جيد يعلن على نهاية الشوط الأول بالنتيجة المعروفة، هدف داخل كل مرمى الجيش الملكي وفريق الرجاء 2023-2024. إذن تحضير في الخط الامامي، محاوله الانسلال، محاوله الدخول من موهوب يحافظ على الكره ديالو، تمريره الجهه اليمنى، دخول داخل منطقه الجزاء، نوفل الزروني رجع للخلف، عمليه هجوميه لكن ضايعه، لعبت بشكل. انس زنيتي بايقاف الكره عن صابر بوغرين. تحضير في الخط الامامي، موهوب يتسل يبحث عن المرور، السقوط على كره للجيش، ضايعه تعود للرشا الرياضي الى خارج الخط. ترفع هذه الكره، محاوله للرشا داخل منطقه الجزاء، حكم جودفات داخل منطقه الجزاء. تعود مره ثانيه للجيش الملكي. يسري بوزوق ينطلق، دخول داخل منطقه الجزاء، هناك سقوط بدأ الترقب. يسري بوزوق يترك المهمة لنوفل الزرهوني، كرة ممتازة كانت أن تكون في الشباك، اختارها مباشرة طوبة المرمى، الشباك العلوية، كرة دائرية لعبت ببراعة، هيئت ببراعة أيضا، بعيدة إلى خارج خط الخلفي الملعب. الاحتفالية في المدرجات، الصور قادمة من المدرجات من سماء الملعب الكبير لمدينة أكادير، والجماهير جماهير الجيش وجماهير الرجاء. وهذه القوانين على حصة كانت مباراة نهائية، مباراة الكوكب المراكشي ونادي نهضة بركان. شوفوا هنا الصور في المدرجات، هزيج كبيرة وكبيرة جدا. عبد الفتاح حدراف يستعد، ضربة خطأ أرضية تنفذ بهذه الكيفية، تصويبة داخل منطقة الجزاء، ضربة مرمى مفيد، كاد أن يقدم الإفادة المطلوبة من جانب فريق الجيش الملكي. كعازي العامري مرر الجهه اليسرى عند بوزوق عند بوغرين كيدخل بالكره ديالو داخل منطقه الجزاء، تمريره ممتازه، والحارس درع البطوله الاحترافيه في 2023 ويريد ان يحقق هذه النتيجه المرضيه. مدافع الامام، مدافع كيختار انه تكون عنده امكانيه ديال الضغط على المعترك ديال فريق الجيش الملكي. كره للرجاء الجهه اليمنى، محاوله ممتازه، فرصه، هدف، جول بوركسوت يسجل هدف للرجاء في هذا الوقت بالذات، هدف ياتي ليكون الثاني من جانب فريق الرجاء الرياضي. عمليه هجوميه الجهه اليمنى، بوركسوت لم يضيع الفرصه، استعان بخبرته، تمكن من تجاوز زهير مرور، وكان العبور وكان المرور، وياتي الهدف بهذه الكيفيه. هذا من فتي صوب يسري بوزوق، يسري تمرير الجهه اليمنى، القادم من الخلف، المهيئ نفسه للوضعيه المثلى. بوركسوت يضع الكره في الشباك، يسري حاول انه ينسل بالكره ديالو، اصطدمت بالدفاع بأحمد حمودان بالضبط. أحمد حمودان أعطى كرة الهدف، اللاعب اللي وضعها في الشباك وبوركسوت. بن عبيد لم يتمكن